السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم؟ غايه لاباس؟ انا صافا الحمد لله. كيما راكم تشوفوا معايا هنا سي لا طابل تاع لو بوتي ديج و فوالا كيما راكم تشوفوا on a pris j'ai pris mon temps pour la préparer parce que les enfants راهم en vacances. دونك كيما راكم تشوفوا البنات بغيت نبارطاجيها معاكم ون انكوراجيكم هكا نتوما تاني تفرحوا وليداتكم هكا الصباح و توجدوا لهم هكا اون طابل ولا هكا صوالح كيما انا درت البغرير صوالح تاع الدار. فوالا باسكو هاد لا طابل ما نكذبوش على رواحنا البنات، ما نقدوش نديروا ما نقدوش نحطو كيما هكا تو لي ماتان. انا الصباح لا بلوبار دو طون من جو ديجون با افيك مي زونفون، نوجد ليهم لو بوتي ديجوني الصباح. باغ اكزومبل نعطيهم لو لي والشوكولا ولا نديرهم لاتاي وندير لهم معاها كيك ولا هكا دو بان افيك دو بور اي دو لا كونفيتور ولا دو بان افيك دو نيتيلا ويروحوا يقروا. باغ كونطخ كي يكونوا فاكونس نو ولي ويكاند تاني جو بريبار اون طابل كيما هكا و بيان سور ندير حاجه تاع دار و on prend notre temps pour déjeuner ensemble. Voilà. وهنا البنات كيما راكم تشوفوا معايا جبت لكم لا روسيت تاع الطورنو ولا حلوه الطابع اونتوليكا حنايا في وهران نقولوا له الطورنو. دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات هاد الطورنو ساهل بزاف. هاد لا روسيت جبتها لكم من عند ماما و جو كخوا سي هذه هي لا بروميير روسيت اللي علمتها لي واللي ديتها من عندها. دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات هنايا هرست 12 حبه تاع بيض باسكو البيض كان صغير، ولا عندكم نتوما البيض تاعكم كبير ديروا غير 10 حبات بيض. وهنايا البنات غادي ندير النص تاع 1 لتر de l'huile de tournesol. فوالا دونك نص غادي يجيني نص القرعه تاع 1 لتر غادي نزيدها في مع هذوك البيض. وهنا البنات غادي نزيد تاني 2 كيسان تاع ماء كبار تاع سكر، وندير 3 ساشي دو سكر فانيي، 3 ساشي دو ليفور chimique ou le zeste de citron ou bien sûr la farine. دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات هنايا كيما قلت لكم عندي 12 حبه تاع بيض، ولا نتوما البيض تاعكم كبير ديروا غير 10 حبات بيض. وعلى هاد 12 حبه تاع بيض غادي نزيد نص تاع 1 لتر تاع زيت، نص تاع هاد القرعه. ومن موراها غادي نزيد 2 كيسان تاع سكر، دونك 2 كيسان تاع ماء كبار تاع سكر. ومن بعد نزيد 3 ساشي دو سكر فانيي، وهنا البنات لا بغيتو تضربوا بالباتور هذاك الخليط تقدو ولا ان فوي باغي vous pouvez le faire. انا غادي كيما شفتوا درت غير بيدي وزدت وبنتي زادت لي لا فارين دونك كيما راكم تشوفوا، ومن بعد زادت لي لي 3 ساشي دو ليفور chimique
وراني نلم في لاباط تاعي غير بيدي. البنات هاد العجينه ما تندلكش، لموها غير بيديكم، سي اون بات اللي تتلم غير باليد. هنا البنات كيما راكم تشوفوا راني درت 1 كيلو تاع فرينه، وكيما راكم تشوفوا مازال خاصني نزيد. مي ما قبل غادي ندير لي زيس دو سيترون. انا ما نديرهاش في الديبي، نديرها هكا في الوسط باش تقعد هذيك الريحه الريحه تاع لو سيترون والبنه تقعد شابه بزاف، وسورتو كي طيبو تقعد الريحه تاع هذوك السيترون ما نقولكمش في الدار. هنا كيما شفتوا معايا البنات انا لاباط تاعي ما جاتنيش عاصيه، درتها خفيفه باش الكاطو تاعي يجيني خفيف وطري بيان سور. وكيما شفتوا معايا هذوك هما لي مول اللي غادي ندير بيهم هادو هما الطوابع اللي غادي ندير بيهم اللي غادي نخدم بيهم. دونك كيما راكم تشوفوا معايا البنات انا ما كثرتش الفرينه، ما يبش لاباط تاعي. لاباط تاعكم خلوها خفيفه، وكيما راكم تشوفوا البنات راهي تلصق لي في الرولو، بصح معليش لا لصقت لكم زيدوا الفرينه ما تخافوش. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا البنات هذا هو الحجم تاع الكاطو. دونك انا ما غاديش نديره ترو ايبي باسكو راني دايره الخميره، وما تخافوش غادي يخمر لكم. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا البنات انا راه يلصق لي في الطابع، بصح معليش كل ما نطبع حبه ندير في الطابع تاعي شويه فرينه باش ما تلصقليش. دونك عاونوا رواحكم بالفرينه باش ما يلصق لكمش بيان سور الكاطو تاعكم. وهنا البنات قبضت زوج صفار تاع البيض، دو جون دوف، وزدت لهم شويه حليب باش نطليه فوق هذا الكاطو ولا هاد لاباط. ومن بعد غادي ندير فوقه جو في لو سوبودغي مع شويه سكر، ونديره في الفور à 180 دوغري، ونشعل عليه من الفوق والتحت، وبيان سور نديره في الوسط. دونك البنات هذا هو الطورنو راه طاب كيما راكم تشوفوا. انا ما نبغيهش محمر بزاف، هذه هي لا كويسون اللي نبغيها، وكل واحد يدير كيما يبغي. لا بغيتوه محمر بزاف خلوه ان بو بلوس. دونك كيما راكم تشوفوا انا ليسونسيال من الداخل راه طايب لي غايه، و فوالا راه طري وخفيف. دونك البنات انا نكونسيكم بهذا الطورنو باسكو فوالا ما تحسوش هكا يجيكم كيما نقولوا ضيف الغفله ولا يدخل عليكم اي واحد او مو تلقوش تحطوا له فوالا. دونك كيما شفتوا معايا البنات راهي تهرس فوالا راهي تهرس فاسيلمون وجاني طري البنات، والريحه تاع السيترون ما نقولكمش elle a parfumé la maison. فوالا البنات راهي تفتت كيما راكم تشوفوا. نكونسيكم بهاد لا روسيت، انا ملي ديتها من عند ماما راني نديرها غير هي،
وهنا البنات بغيت نوريكم كاع لا كونتيتي اللي دارها لي، اللي درتها بهذوك المقادير. دونك شوفوا شحال دار لي. هنا البنات بغيت نبارطاجي معكم هاد لاستيس، انا نديرهم في دي ساك دو كونجيلاسيون ونديرهم في الكونجيلاتور. و جو برومي لي في يقعد علامه، وسورتو لا بغيتو هكا تاكلو خرجوه واحد 20 مينوت مقبل من الكونجيلاتور. ما ديروهش في الميكرون، ما ديروهش في الفور، غادي يطرى وحده. والبنات تاعه تجي خير من النهار اللي طيبتوه. هنا البنات غادي تكمل لا فيديو. جو vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine. Merci, au revoir.